السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع سهل وبسيط لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير أو كوشنز اللي هي بتكون المخدات للأنتريه أو الصالون، وكمان ممكن نعمل منه شايل مستطيل أو مفرش للسفرة أو ستارة. يعني كمان ممكن نكون منه شنطة، يعني نقدر نكون من المربع بتاعنا النهاردة أكتر من فكرة. هو مربع جميل جدا وسهل وفيه تلاعب بالألوان لكن مميز جدا جدا، واتمنى يا رب يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. مربعنا النهارده بنستخدم فيه مجموعه من الالوان، يعني انت ممكن تكوني القطعه اللي بتكونيها من مجموعه كبيره من الالوان، لكن كل مربع بستخدم فيه لونين فقط لا غير. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، ده بيكون سمك الخيط بتاعنا، مع ابره رقم 3.5 ملم. بنشتغل باللونين في سطر واحد، يعني احنا بنبتدي نكون شكل دائري في البداية، وبعد كده ببتدي اكون شكل مربع في اخر سطرين عندي في الشكل اللي بنكونه مع بعض. هنكون عبارة عن دائرة سحرية، بسيب مسافة من الخيط وببتدي على 2 من الاصابع، ببتدي الف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام واجي تاني. عشان ارجع للخلف ما بجيبش الخيط جنب بعضه، لا بجيبه عكس بعضه وارجع للخلف من نفس المكان اللي انا فيه، والف ايدي الناحية التانية. كون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها والف ايدي الناحية التانية واخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة. اتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. طرف الخيط البداية اللي هو غير متصل بالشلة بحافظ عليه يقفل لي ايه الدائرة في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. قبل ما اشتغل في الدائرة لازم اخد بالي ان انا اقفل الدائرة. بقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده، بكون ارتفعت سلسلة. هرتفع كمان سلسلة بعدها، وهعتبر ان السلسلتين دول مجرد سلاسل ارتفاع. هبتدي اشتغل داخل الفراغ بتاعي. لو الدائرة واسعة بشد خيط البداية ضيقي المركز بتاعها زي ما انتي حابة. طيب هنشتغل 12 غرزة عمود بلفة، نصهم هيكون باللون الاورنج ونصهم هيكون باللون الاصفر، او اي لونين طبعا انت حباهم. وزي ما قلت لكم تقدروا تكوني من بطانين، يمكن بطانيه بيبي، مفرش سرير، شال مستطيل، اي حاجه انت حابه تكونيها، مخده تكونيها من مجموعه الوان متبقيه عندك من بقايا الخيوط. هبتدي اشتغل بالعمود بلفه. زي بشتغل بالعمود بلفه بيكون عندي على الابره حلقه بلف لفه واحده، اصبح معايا كده حلقتين. هدخل فراغي داخل الدائره السحريه، اسحب الخيط واخرج، معانا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا كده معايا حلقتين. هلف الخيط واخرج منه، عندي كده 1 2 3 4 5 ورقم 6. هبتدي اغير في اللون، يعني كده اشتغلنا 5. هنيجي بقى الرقم 6، بيكون معايا على الابرة حلقة بلف لفة واحدة، بقى معانا حلقتين. بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة 1 2 3. هلف خيط واخرج من حلقتين، هتبقوا 2. هسيب بقى الخيط الاورنج هنا وابتدي اجيب اللون الاصفر، هسيب منه مسافة واقفله كمان عقدة بداية. هسحب الحلقة باللون الاصفر من الحلقتين المتبقيين عندي باللون الاورنج. الخيط اللي انا كنت شغالة فيه باللون الاورنج بعدل بيه ارتفاع الغرزة اللي انا اشتغلتها الاخيرة. هسحب بقى الخيوط كلها اللي مش بشتغل بيها معايا هنا في الظهر من تحت كده. هبتدي اشتغل 6 باللون الاصفر، 1 ده كده الخيط اللي انا كنت بشتغل بيه. بحس طبعا لو شايفة ان الغرزة طويلة بشدها عشان ما يكونش فيها فراغات، وبظبط الارتفاعات بتاعتي. 2. انا بتكلم على اللون الاورنج يا بنات عشان يكون الشغل زي ما احنا شايفين. وعقدة البداية كمان بسحبها بالشكل ده عشان خاطر ما تكونش شكلها باين. 3 4 5. بشتغل على كل الخيوط اللي معايا. طيب كده 1 2 3 4 5. السطر اللي جاي هنبتدي نعمل تزايد في رقم 6. هبتدي تاني اغير اللون للون التاني. هلف الخيط، هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين. هبتدي بقى اسيب الاصفر هنا وارجع تاني اسحب اللون الاورنج من الحلقتين الباقيين عندي على الابره. في النهايه خالص بقى خيط البدايه اللون الاورنج بشده، بقفل منتصف الدائرة كده، وكل الخيوط دي بردك هسحبها معايا في الظهر هنا يا بنات. هبتدي باللون اللي انا دخلته الجديد، هقفل
بغرزة منزلقة في اول غرزة اشتغلتها، سلسلتين ماليش علاقة بيهم، بدخل تحت حرف الفي اول غرزة ومعايا اطراف الخيوط كلها. انا طبعا بشتغل باطراف الخيوط كلها لغاية ما يتبقى معايا بس في النهاية الخيط الاصفر والخيط الاورنج اللي انا بشتغل بيه. تمام. هقفل بقى بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. انا كده عندي النص بقى باللون الاصفر والنص التاني بقى باللون الاورنج. السطر التاني بردك بنفس النظام، هعمل تزايد على كل الغرز، يعني كل غرزة انكريز بشتغل فوقيها مرتين، لكن فوق الاصفر بالاصفر وفوق الاورنج بالاورنج. فانا عشان كده لازم يكون معايا لونين موجودين معايا في ظهر حرف الفي. تحت كنت طبعا عندي الغرز كانت من تحت عندي دايرة سحرية، لكن هنا عندي حرف في اللي هي الضلعين اللي بشتغل فيهم. بخلي دايما اطراف الخيوط في الخلف كده معايا. هبتدي اشتغل سلسلتين وبيكونوا مجرد سلاسل ارتفاع. داخل الفراغ الاول بشتغل 2 عمود بلفة، وداخل كل فراغ هيقابلني بيكون فيه 2 عمود بلفة. 1 2. الفراغ اللي بعده تأكد ان انا داخلة صح وسحبة الخيط بتاعي صح. 1 2. اللي بعده 3 1 2 وهكذا. 4 1 2 5 1 2. رقم 6 بشتغل عمود باللون الأورنج بالشكل ده، وعمود باللون في نهايته بيكون عندي باللون الأصفر. أنا عندي بصوا يا بنات ده خيط البداية اهو، أنا مش محتاجة يكون مديني الشكل ده بالشكل ده. خلاص هسحبه لخلف وبعد كده هبتدي أقصه عشان يكون شغل نضيف من الأمام. أنا كده كده اشتغلت عليه بما فيه الكفاية. رقم 6 بلف الخيط، بدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. هسيب بقى اللون الاورنج هنا في الخلف وابتدي اسحب اللون الاصفر من الحلقتين الموجودين عندي. شدي خيط اللي انت كنت بتشتغلي بيه بالاورنج اهو، اظبطي الغرزه بتاعتك طولها وابتدي اشتغلي بقى الستة اللي جايين فوق كل غرزه فيهم غرزتين بس باللون الاصفر كده. 1 زي ما احنا شايفين اهو، وبظبط طبعا غرزي كويس جدا. بشتغل 1 2 وهكذا لغاية ما اوصل 2 2 2 2 لغاية ما اوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر في اخر غرزة عندي ببتدي اشتغل فيها مرتين، 1 وتاني غرزة ببتدي اغير فيها اللون الجديد، اخرج من حلقتين اسيب الاصفر ابتدي اسحب اللون الاورنج. هقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلتها ومعايا اطراف الخيوط كالمعتاد. سلسلتين ارتفاع 1 2، وطبعا سلاسل الارتفاع بتخلي الشغل معايا بيكون شكله مظبوط زي ما احنا شايفين. وفي نفس الفراغ بشتغل عمود بلفة 1 الفراغ اللي جاي هبتدي اعمل فيه تزايد، يعني السطر دوت بشتغل عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين لغاية نهاية السطر. انكريس تزايد يعني بشتغل مرتين، 1 كمان مرة 2 ارجع اشتغل عمود في الفراغ اللي بعده وبعد كده عمودين، 1 2 لغاية ما بوصل لآخر عمود عندي هنا ببتدي أغير فيه اللون. خلاص الفكرة وضحت بالنسبة طبعا للشغل. هكمل السطر ده بنفس الطريقة، ولما هاجي هنا في آخر عمود باللون الأورنج هبتدي أغير للون الأصفر وأكمل عمود عمودين عمود عمودين لغاية بردك ما بوصل لآخر غرزة أبتدي أغير للون الأورنج تاني وأرجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلص عندي السطر 1 2 3. السطر رقم 4 بيكون بنفس الطريقة هي. هبتدي بقى اشتغل. انا كده كده بدلت اللون للون الاورنج تاني. سلسلتين 1 2 وبيكون مجرد سلاسل ارتفاع. السطر دوت هبتدي اشتغل 2 1 1 2 1 1 2 1 1 لغاية نهاية السطر. اول غرزة فيها تزايد انكريز 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2
وبعد كده بشتغل. بصوا حاولوا ان الخيط المختلف يكون تحت حرف الفي، يعني بصوا حرف الفي الضلعين اهو، ما تخلوهوش فوقيه بالظبط، لا خلوه في الخلف هنا علشان لما نيجي نشتغل ما يكونش واضح. بعد كده عمود عمود انكريز، 1 2، بعد كده عمود عمود، وهكذا عمودين عمود عمود عمودين عمود عمود. بصوا عشان احنا حاطين الخيط طبعا المختلف في الخلف فمش باين عندي هنا زي ما احنا شايفين. بكرر لغايه ما اوصل لاخر عمود عندي باللون الاورنج، ببتدي اغير للون الاصفر واشتغل بنفس الطريقه عمودين عمودين عمود عمود عمودين عمود عمود لغايه ما بوصل للنهايه. في نهايه السطر ده مش هغير اللون، وهقول لكم هنعمل ايه. في نهاية السطر زي ما قلت لكم مش هنغير اللون، وهنبتدي نعكس اماكن الالوان. فوق الاورنج هشتغل بالاصفر، وفوق الاصفر هشتغل بالاورنج. هبتدي اكون المربع في اخر غرزة عندي اهو. بعد ما اشتغلت اخر غرزة، في اول غرزة اشتغلتها بدخل ومعايا طبعا الخيط اللي بسحبه معايا في الخلف، بقفل بغرزة منزلق. هبتدي ارتفع في المكان عندي هنا سلسلة وبشتغل بغرزة الحشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. الغرزة اللي جاية كمان غرزة حشو. الغرزتين اللي جايين نصف عمود، بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم التلاتة. نصف عمود عمود بلفه واحد. الغرزه اللي جايه واللي بعدها بيتكون فيهم غرزه اللي هي مكان الزاويه، بشتغل عمود بلفه واحده، وفي نفس الفراغ 2 عمود ب2 لفه. ازاي بشتغل عمود ب2 لفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف 1 2، اصبح معانا 3 حلقات. في نفس الفراغ بدخل اسحب الخيط واخرج، 4 حلقات على الابره، بلف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 3، الف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 2، الف الخيط واخرج منهم 1 2 سلسله، او لو حابين تاخدوا 3 سلاسل مش هيكون في اي مشكله. احنا كده لا، احنا كونا عمود بلفتين واحد، لسه كمان فاضل لنا عمود كمان. نشتغل عمود بلفه واحده وعمودين ب2 لفه، وبعد كده باخد السلسلتين كده، عمود لفه 2 عمود ب2 لفه 1 2، وارجع الف الخيط مرتين. الغرزه اللي بعدها 2 عمود ب2 لفه 1 2، وارجع تاني عمود بلفه واحده في نفس الفراغ. يعني الفراغ الواحد اشتغلت فوقيه 3 مرات، سواء في الغرزه دي او في الغرزه دي. ارجع اكون عمود بلفه واحده، 2 نصف عمود، برجع اكرر بقى 1 نصف عمود 1 نصف عمود، ارجع اكون 4 حشو، 1 2 3 4. تاني هكرر نصف عمود نصف عمود، 1 هاف دبل كروشيه 1 هاف دبل كروشيه دبل كروشيه، وعن غرزة عمود بلفة واحدة. هنا غرزتين الزاوية، عمود بلفة 2 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ، 2 سلسلتين 1 2 2 عمود ب2 لفة في الفراغ اللي بعده، وعمود بلفة في نفس الفراغ، عمود بلفة في الفراغ اللي بعده، نصف عمود نصف عمود، وهبتدي اشتغل حشو. بس في الحشو اللي جايه دي يا بنات هبتدي اعمل ايه؟ هدخل هسحب الخيط وهخرج، هنزل بقى الخيط الاصفر وابتدي اسحب الخيط الاورنج. لا احنا كده عكس، هنزل الخيط الاصفر كده واسحب اللون الاورنج في اخر غرزه. انا كده اشتغلت كام غرزه حشو؟ احنا كده اشتغلنا كده عمود 2 نصف واحده بس حشو، فاضلي كمان 3 بس بكملهم بقى باللون الاصفر، 1 عفوا باللون الاورنج 2 3. انا كده عندي 1 باللون الاصفر اللي انا غيرت فيها اللون اهي، وبعد كده 2 3 4، يبقى عندي هم الاربعه زي ما احنا شايفينهم. بصوا بقى
عندي خلاص المربع بيبتدي خلاص يتكون. بكمل بنفس التركيبة اللي احنا كملنا بيها باللون الاورنج وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وبكده رجعت طبعا لنهاية السطر، غيرت اللون للون الاصفر تاني لان احنا كنا في الجانب التاني اشتغلنا ايه باللون الاورنج. بكمل بنفس الطريقة، بس السطر دوت خلاص بما اننا كونا المربع فانا مش محتاجة اشتغل باطوال الغرز. هشتغل سلسلتين، وفوق كل غرزة بشتغلها فوقيها غرزة عمود بلفة واحد، عمود. وطبعا ما ننساش ان احنا بنسحب اللون التاني في الخلف، عمود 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 لغاية ما بوصل لسلسلتين الزاوية. بشتغل فوق كل سلسلتين من الزوايا عمودين، سلسلتين، عمودين. عمود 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 لغاية ما وصلت ايه للزاوية. بشتغل فيها 2 عمود، 1 2 1 2، كمان في نفس الفراغ 1 2، وارجع اشتغل فوق كل فراغ يقابلني عمود بلفة واحد لغاية ما بوصل طبعا زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. السطر ده خلاص مش محتاجة ان انا اشتغل باطوال الغرز. بكمل عمود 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 لغاية ما اوصل للسلسلتين، بشتغل فيها عمودين، سلسلتين، عمودين، وهكذا. وبغير اللون لما بوصل للون الاورنج، وارجع اكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وبكده بنكون وصلنا لنهاية الفيديو وكمان نهاية المربع بتاعنا النهاردة زي ما احنا شايفين. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجبكم. طريقة تشبيك المربع بتكون عن طريق الخيط والابرة او بغرزة المنزلقة، والطريقتين ليه كل واحدة فيهم ليها فيديو على القناة. اتمنى ان هم ينولوا اعجبكم. فضل الله يسعمرة. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.